هذا الحج هذا من ساعة ب9 خطية. شوف الهوسة فوق 500 واحد من ساعة 9 الصبح ولا حد الآن. هاك شوف الباب طبوا، والواسطات كلها تمشي طبعا. بالمناسبة ها مركز صحي الزهراء مال كاظمية، فحص النظر اللي تباوي. ها خالي باع الهوسة فوق 1000 واحد واقف.